السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. قصتنا اليوم عن امرأة أنا نسميها إيمان، لأن أمنتني أني ما نذكرش اسمها ولا حتى المنطقة اللي تسكن فيها. قصتها هذه إيمان تركز على زيارتها لأحد الرقاة. وش هي الأسباب اللي خلات إيمان تفكر في يوم من الأيام أنها تروح لراقي؟ وهذه هي زبدة الحديث. إيمان تقول أنها قبل ما تفكر أنها تروح لزيارة هذا الراقي صارت لها أحداث غريبة في حياتها بعد ما تزوجت، طبعا لأنها كانت قبل الزواج تعيش حياة مستقرة وسعيدة في كنف عائلتها اللي ملي تربات وكبرت في دارهم، وهي تعيش على الحب والمودة والاهتمام من أبويها. كي جاها هذا الرجل وخطبها، وللعلم وللأمانة تقول عرفته أنا عن طريق الهاتف وتبادلنا الإعجاب، وعرفت وحسيت أنه إنسان محترم ويليق أنه يكون الزوج نتاعي. بما أنه وافق طموحاتها وأمنيتها في الحياة، وتقول لك بين قوسين الحياة نتاعي كانت والطموحات نتاعي عفوا كانت على أساس أنها تعيش هانية مطمئنة وسعيدة مع الراجل اللي تحبه. هذا واش كانت طالبة من الدنيا هذه. وهذا الراجل أغدق عليها بالحب والحنان والكلام المعسول والطيب، وعجبها وعجبته، ولأنه قال لها أنا ما عنديش تمسخير وما ندخلش من الباب من الداقة، أنا نروح للدار من الباب. وفعلا راح وخطبها، رغم أنه والد بابها شوية في الأول ما وافقش وحس بالامتعاض من هذا الرجل، لأنه عرفته بنته. تعرفوا الأسر المحترمة هذه، العائلات التقليدية المحافظة، تحب انه الابنة تاعها تدي ولد عمها تدي ولد خالها من لا فامي وتكون قريبة منه ويكون عينه عليها. بصح هذا الرجل جاء من بعيد، والبنت أصرت أنها واثقة فيه ولأنها تعلقت به وحبته. خلاص الرجل رضخ الأمر الواقع وقالها يا بنتي روحي، عشتي سعيدة معه كان بها، ما لقيتيش فيه الخير دار باباك مشرعة كي اليوم كي البارح. وهذه الهدرة اللي قالها باباها شجعتها أنها تعيش على قدر هذه الكلمة اللي قالها لها، وهي وعد. راحت لدارها وعاشت واستقرت، والرجل اللي تمنت تعيش معاه راهي في داره وما كان حتى مشكل. بعد 6 أشهر من الزواج، ولأنها كانت بعيدة بزاف كان مرة على مرة يجي باباها يزورها. بصح جا العرس تاع خوها، ومن داك جات هي بعد 6 أشهر لدار باباها لتحضر حفل زفاف خوها. وهذه هي بداية الصدمات اللي بدأت تعيشها هذه إيمان، لأنها النهار هذاك العرس وتلمت كامل لافامي، بدأ كل واحد يشوف معها بنظرة غريبة ومريبة. تحس من هذوك النظرات اللي ماشي نورمال وغير طبيعيين بالنسبة ليها هي. المهم كي نفض هذاك العرس، أمها قالت لها يا بنتي إذا أنت سعيدة مع هذا الرجل. قالت لها يما الحمد لله ما بيا والو، بصح والله عندي رغبة اني حابة نروح نرقي. وعلاش يا بنتي تحوسي ترقي روحك؟ قلت لها ما نعرف يما حابة نحس شوية. هي ما صراحة كما راهي تقول ما قالتش كل واش تعرف وواش حاسة وواش عايشة في دار رجلها لأمها.
حبت أول حاجة تروح للراقي ترقي وتشوف مع روحها، ومن داك لكل كما يقولها الحادث حادث. أمها قالت لها مش مشكلة بنتي، روحي للراقي ويرحمها ربي. نهار راحت إيمان للراقي أصرت أنها تقعد وحدها معاه. تقول إيمان أنه الراقي فتح الكتاب وسألها عن اسمها واسم أمها، ومن بعد ابدا يهدر معها هدرات اللي صدموها وفاجئوها. من داك قالت لها أمها واش قال لك الراقي؟ قالت لها قرأ عليا قرآن ودعالي وعطاني هاد الماء وكتب لي كتيبة بالسماغ وقال لي خليها في الماء هذا ومن بعد شربي منها ودوشي منها وان شاء الله ما يكون غير الخير. بصح ما قالتش كل حاجة لأمها، لأنه هادي إيمان وش هي الحاجة اللي خلاتها تفكر أنها تروح للراقي؟ لأنها نامت في يوم من الأيام منامة هذيك غريبة. نامت أنها تحضر في أكلة البغرير، وكانت تطيب فيها وتحط لها في العسل مع الزبدة، وكانت أم زوجها حاضرة في هذيك المنامة كأنها في دارها، وتقول لوليدها كل من الماكلات اللي قاعدة دير لك مرتك، وهو يرفض ياكل من يد مرته من هذاك البغرير. من بعد قالت له بمو في هذاك المنام صار مخلي المضافة والماكلة الحلوة اللي بالعسل والزبدة ورايح تاكل من الخنز. هو لتما هز روحه وخرج، قالت له لحقيه وخليه يرجع. بقات هذه مرته اللي هي إيمان في المنام تجري ورا راجلها وتحاول تحكمه. في اللحظة اللي حكمتهم الجاكيت اللي كان لابسها نحاها وحكمت غير في يدها الجاكيت وهو مشى في هذاك الطريق. هنا هذه كيستافا ناضت من المنام اتأكدت من كامل الوساوس والشكوك اللي كانت تراودها من جهة راجلها. علاه؟ لأنها من يوم اللي تزوجت به لاحظت عليه انه ماهوش هذاك هو الشخص اللي تزوجت به واللي تعرفه من خلال الهاتف. لأن أنا ما عرفته غير من الهاتف، ما كانش تخرج معه ولا حتى عندها أدنى معرفة به. كي راحت لتما بدات تشوف عليه حاجة مهمة وهي الإدمان. واش هي الإدمان؟ الإدمان على الهاتف، يهضر بزاف بالتليفون وفي كل وقت يدخل به يخرج به، كيدمن ما يتنحاوش من ودنه. على تضرب بالتليفون مع صحابي على الخدمة، المهم في كل مرة يقول هاني نهضر على لمصلحتنا. بصح هي كانت عارفة بحس الأنثوي بحس المرأة نهار اللي تشك في خيانة زوجية من راجلها، خيانته لها. وهذا واش حست إيمان، حست بالدمار الشامل، حست باللي حياتها انهارت، حست انها طموحاتها تحطمت وانه هذا الرجل دمر حياتها بالخيانة تاعو ليها. وعرفت انه المرأة اللي يخون فيها معها امرأة متزوجة، ربما تكون مطلقة ما كانش متأكدة وعندها ولادها وقاعد يروح لها ويحكي معها ويعرفها من زمان. علاه؟ لأنه سبق وقال لها باللي ناوي يزوج بها وباللي عاش في مرة في الماضي فيه ودخل في مليون مش مليح وخرج منه بفضلها. نهار عرفها بدا يعرف باللي قداه كان غلط في حياته وباللي كان ماشي في الطريق الصحيح، ومعاها يبدا صفحة جديدة ويعيش حياة نظيفة. وهي ما حبش تدخل معه في التفاصيل، وهذه هي الغلطة تاعها. كان لازم تعرف وش هي الحياة هذه اللي عاشها ووش هي الطريق اللي كان ماشي فيه، لأنه هو ما قالهاش باللي راهو يقصد أنه كان يروح لمرأة وعيش معها حياة زوجية عادية ويعاشرها معاشرة الأزواج، وبصح هي ماهيش مرته. نهار تأكدت من الشكوك تاعها وشافت عليه بعض الحوايج
كي جا العرس جات اخوها، هذيك هي الفرصه اللي جاتها تقول لك نروح نرقي، اسكو نعرف بلي انا الشي اللي عايشته وشايفته وحاسه بيه ومتاكده منه قاعد يدير فيه راجلي ومتقبلته، اسكو انا مسحوره ولا انا مستسلمه لامر الواقع. ونهار جات لهذا الراقي زاد فجر لها الوضع، قال لها حوايج تعرفهم هي اصلا على راجلها. قال لها بلي هذا راجلك بلا ما تسالوه، هي جات راحت قالت لك انا نرقي، نقولوا جيت نرقي تعبانه نفسيا، حاسه اني مانيش مليحه، حاسه اني مانيش مرتاحه في داري، مانيش سعيده في حياتي، مانيش متوافقه مع راجلي. وهنا هو قالها الخبر اللي طاح عليها كالصاعقه، واكد قلت لكم شكوكه انه راجلك هذا فلان راهو يعرف مرأة وراه يروح لعندها، وبالحرف الواحد راهو يجي مرة على مرة بين رجليها ويعرفها من داك العام. وهاد المرأة هادي ماهيشي تحبو ولا بيناتهم علاقة اللي تأدي للزواج، بصح هي حالة دارها لهداك الشي ومتزوجة وبولادها وراجلها ما يقدر يقول والو. وهي نض تبكي وقالت لك فيه قارنت نفسها، يا ريت راجلي كان يعرف واحدة وحب يتزوج بها ويدير الدار، ولا مشى في هذا الطريق الأوجه ولا دخل في هذا المليو المظلم. علاش؟ لأنه هو راجل كي يختار انه يتزوج بمرأة تانية، هذا إنسان شريف وهذا من حقه الشرعي نورمال عادي. بس انك انت عندك مرتك جديده، عروسه جديده وبنت فاميله ولاباس عليها شريفه نظيفه عفيفه طاهره، وتروح لك المراه حاله دارها للخنز، وهذا رايح هذا جاي، وامامه مراه كامل الناس وكامل الناس تلعن فيها، وانت عاجبك الحال ومتمسك بها التمسك هذا كامل، او ماشي نورمال. هذه سحرته؟ لا. وش المشكل؟ المشكل انه هاد راجلها يروح لها لان هاد المراه هادي تصرف عليه وفي نفس الوقت ويلبي لها رغبتها ونزواتها الخبيثه. كي خرجت ايمان من عند هذا الراقي، خرجت جسد بلا روح، غير الام تشوف مع وجهها اللي راح لوان ويجي لوان ويصفر ويتبدل. واش كاينه بنتي؟ قلت لها والو، عطاني هذا. هي في بالها كي دير لك هذيك الرقيه ترتاح، بصح ما ارتاحتش لانها ما زالت تفكر في راجلها وما زالت حاطه يدها على راسها وعويد على قلبها، وتقول لك وش هي الحياه هذه اللي دخلت فيها، لانها ما هي قادره تمشي لقدام، ما هي قادره ترجع لورا كما كانت، وتحطت في الوسط في نار وجحيم. علاه؟ لأنها خايفة أنها تواجه بهذه الحقائق وتطلق، وفي نفس الوقت مش قادرة تواجه باباها والناس ولا فامي لأنها رجعت من دار رجلها بعد 6 أشهر مطلقة. وهنا اتخذت قرار صعيب بزاف، وهو اللي زاد دمر حياتها. قبلت أنها تستسلم للواقع وتحارب هاد المراه هادي وتتحدى الواقع. كيفاش؟ هذا راجلي ولازمني ندير المستحيل باش نرجعو لدارو بكل الوسائل وكل الطرق، نكون كلش في حياته. بصح بعد عامين من هذا الامتحان والاختبار اللي دخلته في حياة راجلها والتحدي، خرجت صفر اليدين، خرجت كأنها خرجت من حرب بعد ما خدات معارك ضد هاد المراه هادي وضد راجلها اللي رفض انه يتخلى على هاد الحياة الباغضة على جال مرته، ولا يحط راسه للطريق ويعيش حياة نظيفة. شافت وجات الجرخ ديال الخيبة، بصح هي ما ندمتش اللي خلاته، لانها قالت لك قلت ندير كلش باش ما نندمش من بعد نقول انا تاني ما صبرتش وما قدرتش نحافظ على رجلي وداري. بصح كل الوسائل وكل الشيء اللي ضحات عليه واللي دارته ما فاتش معه، خلاص الراجل والف بالمعيشة هذه. ومن هذاك العام
على خرجت من دارها بعد ما تأكدت بالفيديوهات وبالصور الموثقة اللي لقيتها في الهاتف نتاعو، بين المرأة هذه وبينو فيديوهات إباحية في غرفة النوم نتاعها. هي اللي تقول لك كي نروح لدارنا يجيبها للدار. خلاص قالت لك ما بقاتش صبر بعد كل هاد التضحيات وهاد الاستسلام هذا وهاد التنازلات هذه، وعرفت باللي وعارف باللي اني نعرف وما حدش. خلاص جات لدارها، وهنا قلت لهم ها تشفاي نهار جيتي في العرس وكامل يشوفوا معاك وانتي تقولي واش بيهم يشوفوا معايا ومش عاجبك الحال. الناس راهم اندهشوا وتعجبوا وشافوا فيك الشيء اللي انتي كنتي ما تشوفيش في روحك. لانك كنتي رحتي الله يبارك خدودك معنا، جيتي كي الشبح. الوجه اللي رحتي به ماهوش هو اللي جيتي به. وعلى هادي هما كانوا يشوفوا معاكم مستغربين في هاد الراجل هذا واش اللي دار لك حتى جيتي كيما هكذا. لانه الانسان السعيد ديما عينيه فرحانين، يتبان السعاده والفرحه تاعو في وجهه، في عينيه، في نظراته، في ضحكته، في حركاته، في خفه دمه. بس انتي جيتي ميته، جيتي جسد بلا روح. قالت لها ما راح نقول لك حاجه، كيفاه كيفاه كيفاه. ونهار رحت عند الراقي واش قال لي. المرأة تعجبت لأنهم اللي يعرفوا على هذا الراقي أنه إنسان متدين محترم. كيفاش يقول هادو الهضرات هادو؟ قلت لها لما اللي يقول الهضرات هادو غير المشعوذين هما اللي يشوفوا في الكتاب يقول لك كذا وكذا. ممكن هذا الرجل ياخذ مع الجن ويقول له واش كاين واش ما كانش. قلت لها يما ما على باليش، انا رحت لعنده وها واش قال لي وش اللي قال لي كان صح في الواقع في راجلي. وانا من هذاك النهار اتاكدت فعلا بعد ما نمت هذيك المنامه ورحت كامل هادو الحوايج. كانت امها ما على بالهاش بهم، بصح احساس الام عارفه باللي بنتها ما هي سعيده وما هيش هانيه في دار رجلها، وهذا ما هو زواج ولا حتى حاجه. راهو كما يقولها الزواج الغر. علاش؟ لان نهار داتو ما شاورت حتى واحد ولا دبرت حتى واحد. حتى باباها نهار كان رافض انها تروح للبلاد البعيده وتتزوج بهذا الراجل، وقفت له اعماها الحب. والحب والله العظيم مرات يدمر بنادم، يجي ورا العواطف نتاعو ورا الاحلام نتاعو، ويبان له باللي هذاك هو العالم السعيد والمثالي اللي رايح ليه. بصح هو ممكن رايح للجحيم برجليه وما هوش حاس، وممكن يعيش حتى في الجحيم هذاك وما هوش عاش وما يحسش ويكابر ويحاول يبين روحو باللي على حق وعلى صواب والمنطق الامور. هذاك هو. وهذا هو الصرا مع ايمان. تقول لك خرجت من الجحيم بعد ما دخلت برجليا، والحمد لله صار لي مده وانا تايهه وانا حزينه وانا نخمم وانا ندعي في ربي ينحي هذا الشعور هذا من قلبي. لاني في كل مره نروح ما نحسش بلي راني متزوجه، نحس بلي راني خدامه في داري، ما كانش حتى انسجام ولا تودد ليا ولا حنانه من جهته، دايرني كيما الخدامه في الدار وخلاص. بصح انا رجعت وبديت ندعي ربي، والحمد لله يا ربي بالليل وضحاها نسيت كلش وصرا وبديت حياتي من جديد وناب عليها ربي وتزوجت وراهي مستقره في دارها. وتقول لك ندمت لاني ما خديتش راي بابا. وباش نقول انا في الاخر كذب المنجمون ولو صدقوا. ممكن تكون هذه مصادفه، ممكن تكون هي اشاره من الله، ممكن تكون باللي هذه تجربه عاشتها المراه هذه وكان لازم تعيشها باش تستفيق وتعرف انه الدنيا هذه ما نقدرش نعرفوها بالليل وضحاها. كاينين ناس والله الاخر عمرهم يبقاو يتكلحوا، لان هذه الدنيا دي تجارب وامتحان واختبار. واش هو الانسان يسال الله اللطف ويسال الله ما يطيحوا في نفس مؤمنه. وهذه نهايه القصه. والحمد لله احنا كنقدموا قصص من هذا النوع ماشي مجرد ان نسردوها وخلاص، لا، هي للتوعيه. الهدف منها انه نستفيد منها، ناخذ منها العبره، وهذا هو الهدف نتاعنا.
وإن شاء الله نكونوا عند حسن ظن الجميع، والسلام عليكم.